السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الابيزود هذه اللي غادي نشوفها ان شاء الله لا نوسيون ديال دو زيفيرمون انكومباتيبل. الوغ هاد لا نوسيون كنتلاقاو معها في اغلب الامتحانات في اغلب لي كونكور، دونك لابد من اننا نفهموها مزيان، نعرفوا كيفاش نتعاملوا معها ونعرفوا كيفاش نخدموا التمارين اللي كتحط فيهم. الوغ شنو كيقول لنا في الديفينيسيون؟ كيقول لنا سوا A et B deux événements. عندي A و B جوج ديال لي زيفيرمون. دونك هادشي ديال لي زيفيرمون شفناه في ليبيزود الفايته، غتلقاو اللين ديالها في لا ديسكريبسيون لتحت. Alors soit A et B deux événements, on dit que A et B sont incompatibles. كنقول باللي A و B غير منطبقين ولا غير منسجمين si la condition A inter B كتعطيني l'ensemble vide. Alors جوج ديال لي زيفيرمون كنقول عليهم راهم incompatible ملي كيكون الانترسيكسيون ديالهم كتعطينا l'ensemble vide. شنو زعما الانترسيكسيون كتعطي l'ensemble vide؟ سيتادير حتى حاجه ما كاينش شي تقاطع بيناتهم، ما متشاركين في حتى حاجه. جوج لي زيفيرمون incompatible يعني ما متشاركين في حتى حاجه. Alors هنا par conséquence شحال غادي تكون البروبابيليتي ديال A انتر B؟ يعني جوج ديال لي زيفيرمون باش يكونوا انكومباتيبل خاص الانترسيكسيون ديالهم ديال لي زيفيرمون تعطيني لونسومبل فيد، وخاص كذلك يعني باغ كونسيكونس P ديال A انتر B يعني لا بروبابيليتي ديال الانترسيكسيون ديالهم شحال تعطيني؟ دونك هذه شحال تعطينا؟ توت سامبلومون نقدروا نديمونطريوها هنايا. عندي P ديال A انتر B كتساوي كاردينال ديال A انتر B على كاردينال اوميغا كتساوي شحال هو ا انتر بي؟ قلنا ا و بي راهم انديبوندون، سي بلوتو انكومباتيبل، يعني ا انتر بي شحال كيعطينا؟ سي لونسومبل فيد، دونك كاردينال ديال لونسومبل فيد على كاردينال اوميغا كتساوي شحال هو كاردينال لونسومبل فيد؟ كاردينال ديال شي حاجه يعني عدد العناصر ديال شي حاجه ديال ديك الحاجه. كاردينال لونسومبل فيد يعني لونسومبل فيد شحال فيه من عنصر؟ هو راه فيد يعني شحال فيه من عنصر؟ فيه صفر. صفر على كاردينال اوميغا كتساوي شحال؟ صفر على كاردينال اوميغا، صفر على شي حاجه راه هو صفر. يعني هنايا كنلقى باللي بي دو انتر بي كتساوي صفر، ومن هنا كنكون خرجت جوج ديال الطرق نقدر نبين بهم باللي دو زيفيرمون راهم انكومباتيبل. الطريقه الاولى خاص لانترسيكسيون ديالهم تعطيني لونسومبل فيد، يعني لي زيفيرمون بجوج ما يكونوا متشاركين في حتى حاجه. الطريقه الثانيه خاصني لا بروبابيليتي ديال الانترسيكسيون ديالهم تعطيني صفر، وهنا كنقول باللي اي بي ils sont indépendants. ندوزو لي زيكزامبل باش نفهموا هذه القضيه مزيان ونعرفوا كيفاش نبينوا باللي دو زيفيرمون ils sont incompatibles. دونك شوفوا معايا المثال الاول اللي غادي نخدموا فيه هاد لا نوسيون ديال دو زيفيرمون انكومباتيبل. كيقول لنا اون لونس ان دي دو سي فاس اون سول فوا. دونك هاد لاكسبيريونس هادي ديجا شفناها في ليبيزود الفايته. كنرميو واحد لو دي، لو دي هو داك النرد اللي مرقم من 1 ل 6، كنرميه مره واحده. بيان سور هنا لو دي عندي ايكيليبر يعني ما مغشوش، النرد عادي جدا فيه الاوجه متزنه، كل وجه عنده رقم من 1 ل 6. الوغ هنا بيان سور كنرميه مره واحده، سيتادير ملي غيطيح غادي تطلع عندي اون سول فاس. هاد لا فاس تقدر تكون 1 او 2 او 3 او 4 او 5 او 6، هذا هو اوميغا. سي بيان. الوغ هنا عطاني ثلاثه لي زيفيرمون. عطاني ليفيرمون ا قال لك افوار ان شيفر بير، ليفيرمون بي افوار ان شيفر امبير، ليفيرمون سي افوار ان شيفر ديفيزيبل بار 3. الوغ الاول عدد زوجي، الثاني عدد فردي، والثالث عدد قابل للقسم على 3. لا كيستيون سي فيريفيي سي A et B, A et C, B et C sont incompatibles. Vérifiez هاد لي 3 les événements de A2 واش هما incompatibles ولا لا، كل جوج مع بعضياتهم. دونك نبداو نفيريفيو الاول A et B. الوغ عندي A et B. باش كنفيريفي بلي دو زيفيرمون ils sont incompatibles كيخص التقاطع ديالهم يعطيني لونسومبل فيد. الوغ غادي نشوف شنو كتعطيني التقاطع A انتر B كتساوي شنو؟ واش لونسومبل فيد او لا مشتركين في شي حاجه. الوغ ا شنو هو؟ سي افوار ان شيفر بير. شنو هو هذا افوار ان شيفر بير؟ شنو غادي يكون؟ غادي يكون يا اما جوج يا اما 4 يا اما 6. علاش؟ حيت هنا دائما دونك نذكركم اوميغا شكون هو؟ اوميغا كون الامكانيات هو 1 2 3 4 5 6، حيت هذا لو دي هذا النرد فيه غير 6 الاوجه، كل واحد فيه رقم من 1 ل 6. يعني افوار ان شيفر بير يقدر يكون 2 او 4 او 6. دابا شوف ليا بي افوار ان شيفر امبير شنو يقدر يكون؟ يعني هادو كنسموهم لي كا فافورابل، هادو هما لي كا فافورابل. الوغ شنو يقدر يكون؟ يقدر يكون 1 او 3 او 5.
دابا ا انتر بي، شنو زعما انتر؟ يعني التقاطع فاش متشاركين. فاش متشارك ا مع بي، شنو فاش متشاركين؟ ما متشاركين في حتى حاجه، ديريكتومون سي لونسومبل فيد. طالما ما متشاركين في حتى حاجه، ما بيناتهم حتى شي اليمون كومان مشترك، ديريكتومون سي لونسومبل فيد. الوغ A et B sont incompatibles. D'accord? هادو فعلا ils sont incompatibles. علاش؟ حيت التقاطع ديالهم كيعطينا لونسومبل فيد. تفهمنا؟ ندوزو دابا لو كا الثاني A et C. الوغ عاوتاني غادي ندير A انتر C ونشوف شنو غتعطيني. A دائما هو 2 4 6. C شنو هو؟ avoir un chiffre divisible par 3. avoir un chiffre divisible par 3. alors شنو هي هاد لا ليست دي ريزولتا ولا لي كا فافورابل ديال سي؟ شنو هما الاعداد القابله للقسم على 3؟ هنايا كاينين جوج، كاين 3 وكاين 6. دابا لانترسيكسيون ديالهم ديال ا مع سي 2 4 6 3 6، واش متشاركين في شي حاجه؟ وي، فاش متشاركين في 6 الوغ لانترسيكسيون ديالهم كتعطيني 6، يعني كاينه شي حاجه بيناتهم ديريكتومون. طالما عطاتني تخالف لونسومبل فيد يعني متشاركين في شي حاجه ديريكتومون. الوغ A et C ne sont pas, d'accord, ne sont pas indépendants, ne sont pas incompatibles. A et C, ils ne sont pas incompatibles. Yani ils sont compatibles. L'axe. Nous le dernier cas, B et C. Alors نشوف واش B و C ils sont incompatibles ولا لا. alors غادي خصني نحسب B انتر C، نشوف واش متشاركين في شي حاجه ولا لا. شوفوا معايا B هو 1 3 5 و C 3 6، واش متشاركين في شي حاجه؟ وي، فاش؟ في 3 ديريكتومون متشاركين في ليليمون 3 سيتادير تخالف لونسومبل فيد. علاش؟ حيت هذا راه عامر هذا لونسومبل. ديريكتومون عاوتاني نفس النتيجه. الوغ A ou plutôt B et C ne sont pas تاهما ils ne sont pas incompatibles. d'accord. donc وهكا كنبينوا كيفاش دوز ايفينمون واش كيكونوا انكومباتيبل او لا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزومبل الاول. ندوز ليكزومبل الموالي. اذا في المثال الثاني نفس المفهوم، غير هو غادي نخدموا بطريقه واحده اخرى، غادي نعتمدوا على ما يسمى لينونسي دو ليفينمون. الوغ شوفوا معايا شنو كيقول لنا في هذا المثال. اون اورن، واحد الصندوق ولا حوجاله، كونتيان دي بول، فيها كرات روج نوار اي فيرت. ما عرفناش العدد ديالهم، مي بون كنعرف لي كولور، كنعرف بلي كاين عندي لي روج، كاين لي نوار وكاين لي فيرت. الوغ اون تير اون سول بول او هازار، كناخذ وحده عشوائيا. عندي ثلاثه لي زيفينمون. ليفينمون ا c'est tirer une boule rouge. L'événement B, tirer une boule rouge ou noire. L'événement C, tirer une boule ni rouge ni noire. Alors la question, elle est directe. Vérifiez si A et B, A et C et B et C sont incompatibles. Vérifiez واش هاد ثلاثه les événements 2 à 2 واش هما incompatibles او لا. Alors غادي نبدا بلي deux événements الاولين A et B. Alors باش يكونوا deux événements incompatibles كيخص l'intersection ديالهم التقاطع ديالهم يعطيني لونسومبل فيد ما متشاركين في حتى حاجه. alors A انتر B شنو كتعطيني هنا؟ شوفوا معايا الانترسيكسيون شنو هي؟ دونك تقدروا ترجعوا لا فيديو الاولى ديال البروبابيليتي، دونك ديال الشابيتر الثاني راه شرحنا فيها بالضبط سا فو دير كوا لانترسيكسيون، كيفاش كنترجموها. الانترسيكسيون هي اي، ملي كنقول A انتر B سيتادير A et B. دابا A سي تيري une boule rouge، B tirer une boule rouge ou noire. l'intersection ديالهم شنو غادي يكون؟ واش متشاركين في شي حاجه ولا لا؟ شوفوا لي هو tirer une boule rouge و B tirer une boule rouge ou noire. c'est-à-dire tirer une boule rouge et tirer une boule rouge ou noire. فاش متشاركين؟ متشاركين في rouge. ديريكتومون A انتر B راه متشاركين في واحد الحاجه اللي هي rouge، يعني تخالف لونسومبل فيد. متشاركين في شي حاجه، كاينه شي حاجه متشاركين فيها ديريكتومون ils ne sont pas incompatibles. امتى كيكونوا انكومباتيبل؟ مني لانترسيكسيون ديالهم ما كتكون حتى حاجه، كتكون لونسومبل فيد. alors ne sont pas incompatibles. d'accord الى اخره. ne sont pas incompatibles puisque l'intersection ديالهم كاينه شي حاجه فيها. نشوف مثلا A et C. alors A et C يعني خصني نشوف شنو هو A انتر C فاش متشاركين. A سي تيري اون بول روج و سي كيقولوا لينا تيري اون بول ني روج ني نوار. دابا سي باين هو تاخذ وحده حمراء، ولكن سي كيقول لك ما تاخذش وحده حمراء وما تاخذش وحده كحله. سي تيري اون بول ني روج ني نوار، يعني شنو غتكون؟ حنا اصلا عندنا الروج نوار و لو فير. الا قلت لك ما تكونش روج وما تكونش نوار سي شنو غتكون؟ غادي تكون فيرت بيان سور. الوغ هنايا سي راه بحال الا قلتيني روج ني نوار بحال الا قلتيني فيرت. الوغ سي تساوي فيرت.
الوغ ا تيغي اون بول روج و سي تيغي اون بول فيرت. فاش متشاركين هاد الجوج روج و فيرت؟ فاش متشاركين؟ فوالو. تفهمنا؟ ا بوحدها و سي بوحدها. دونك هنايا كتعطيني لونسومبل فيد. ردوا البال بحال هاد لي بياج هادو راه كيتحطوا داكوغ. دونك هذا راه خديتو ديجا من واحد الامتحان ديال واحد ليكزامان ديال القطعيات في مراكش. دونك راه كيتحطوا بحال هاد لي بياج. كاين اللي كيحفظ كيقول الا كانوا متشاركين في شي حاجه راه ماشي انكومباتيبل، الا ما كانوش متشاركين راه انكومباتيبل. كيجي الا كيلقى كتبان ليه في الا مكتوبه تما غوج، وكيجي السي كتبان ليه مكتوبه غوج، كيقول راني لقيتهم متشاركين الوغ كو سي فو. هنا راه عندي لا نيغاسيون. ديما ردوا البال لينونسي ديال ليفيرمون، حاولوا تفهموه. هنا تيغي ان بول ني غوج ني نوار، ما تكونش غوج ما تكونش نوار. يعني شنو غتكون غير منطقيا؟ غادي تكون فيرت. وعاد دابا غنقارن غوج مع فيرت فاش متشاركين؟ فوالو. Directement c'est l'ensemble vide, alors ils sont incompatibles. D'accord? نشوفوا دابا الحالة الأخيرة اللي هي بي مع سي. بي اي سي. دابا شوفوا معايا، بي هو تيغي ان بول روج او نوار، حمراء أو كحلة. سي هو تيغي ان بول ما تكونش حمراء وما تكونش حلا. يعني شنو غتكون؟ غتكون فيرت بيان سور. دابا روج او نوار مع فيرت فاش متشاركين؟ حتى هما في حتى حاجه. ديريكتومون كتسا ا انتر او بلوتو بي انتر سي راه كتعطيني لونسومبل فيد. الوغ ils ne sont pas ou plutôt ils sont d'accord ils sont حيت متشاركين في لونسومبل فيد c'est-à-dire ils sont incompatibles. اي فوالا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الطريقه باش كنبينوا دو زيفينمون امتى كيكونوا انكومباتيبل، لانها كتحط في الامتحان. نخليكم مع اخر اكزومبل اللي هو هذا. نتلاقاو ان شاء الله في ليبيزود الماجيه اللي غادي نشوف فيها دو زيفينمون انديبوندون اللي هي اون نوسيون مهمه بزاف. من هنا لتما السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.